السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديروا التصحيح ديال مباراة اللغة الفرنسية للناس اللي دوزوا اليوم ديال متعدد التخصصات. فيلا نبداو باول سؤال اللي كيقول كوشي لا بون ريبونس لا او لي بون ريبونس. دونك عطينكم الاختيارات وانتم خاصكم يا اما تلقاو الاختيار الصحيح او لا الا كانوا كتر ديروا عليهم حتى هما علامه. دونك هاد العلامات اللي عندي انا هنايا في الورقه ما تديوش عليهم حيتاش انا غير واصليني بحال هكا. يلا نبداو بأول سؤال. Donc, quelle est la proposition? Laquelle proposition permet de compléter correctement la phrase suivante? Ce n'est qu'au moment de la wesh, de la joie, de la maladie, de la richesse, de la force que tu rends compte du prix de la santé. هنا la bonne réponse هي B, la maladie. يعني حتى كتكون مريض عاد كتعرف الثمن ديال الصحة. L'expression ajoutée en plus est wesh un pléonasme, wesh onomatopée ou là un quiproquo ou là un contresens. هنا la bonne réponse هي A, c'est un pléonasme. شنو كنقصدو بليونازم؟ بليونازم هما ملي كيكونوا عندنا جوج ديال الكلمات عندهم نفس المعنى واخا هكاك كنديروهم بجوج. يكفي اننا نديرو وحده ماشي مشكل كيبقى المعنى كيف ما هو، ولكن ملي كنزيدو كلمه واحده اخرى عندها نفس المعنى ديالو كيولي عندنا ان بليونازم. والبليونازم كيكون بحال ثقيل زعما لغويا ما كيكونش صالح دائما. بحال مثلا ملي كنقولوا كوم باغ اكزومبل، كوم راه هي نيت ملي كتبغي تعطي مثال، و باغ اكزومبل حتى هي كنديروها ملي كنبغيو نعطيو مثال. دونك الا استعملناهم بجوج كنطيحوا في البليونازم. دونك هاد اجوتي كتعني زعما كتضيف اون بلس هي اضافه، دونك عندهم نفس المعنى سي ان بليونازم. شنو كنقصدوا اونوماتوبي؟ اونوماتوبي هي ملي مثلا كنستعملوا واحد الكلمات اللي ملي كان لا سونوريتي ديالها من لا سونوريتي ديالها كنفهموا المعنى. بحال مثلا ملي كنقول بوم بوم بالفرنسي يعني راه بحال شي حاجه تفرقعات ولا شي حاجه بحال هكا. ملي مثلا كنقول كراك يعني بحال مثلا ملي كنقول تيك تاك تيك تاك يعني بحال العقارب ديال الساعه. تيك تاك ملي كتقرا تيك تاك كتعرف بانه هذا راه الصوت ديال شي حاجه بحال هكا. دونك اونوماتوبي هذا هو المعنى ديالها. ان كيبروكو كنقولوها ملي كتكون اون كونفيزيون يعني سوء فهم، يعني انا كنقول لك حاجه وانت كتفهم حاجه، هذا هو اللي كنقصدو به الكيبروكو يعني اون كونفيزيون سوء فهم. ان كونتر سونس هي كتعني لابسورديتي ولا شي حاجه اللي عندها معنى معاكس للمعنى الحقيقي ديالها. Une personne qui parle en bredouillant est une personne qui wesh grommelle ou la marmonne ou la anon ou la s'usure. La bonne réponse هنايا هي B, une personne qui marmonne يعني كتمتم. bredouiller يعني تمتمة، marmonner هي تمتمة حتى هي. grommeler كتعني تذمرة. هذيك لا ريبونس سي انوني كتعني كتدوي ولكن كتدوي متردد بتردد يعني بارلي اون هيزيتون. و سوجوري كتعني الهمس يعني الوشوشه كتهمس بشي حاجه كتدوي بشويه. الوغ هنايا لا كيسيون كي سوي قالك كيل بروبوزيسيون. هنايا شوفوا بروبوزيسيون عطيناها لكم باس يعني راه خاصكم تلقاو اكثر من اون سول ريبونس. كيل بروبوزيسيون سون كوريكتومون اورتوغرافيي. دونك هنايا عطيناها دومي اللي خاصكم تعرفوا هو انه ملي كتكون قبل من الكلمه ما كتاخذش لاكور، ما كديرش لاكور، ما كتاخذ لا او لا اس البلوريال، ولكن ملي كتكون ابري كدير لينا لاكور. دونك هنايا لا بون ريبونس ولا لي بروبوزيسيون لي مال اورتوغرافي هي سي اون اور اي دمي puisque demi جايه من وراء اور دونك خاصها تاخذ الاو الفيمينا حيت اون اور راه فيمينا دونك هذه غلطه. وعندنا دومي دوزين، عندنا دومي سابقه لينا دوزين دونك ما غديرش لينا لاكور غتبقى ان فاريابل، ولكن هنا كاتبينها لينا باس دونك راها غلطه. دونك لي زيكسبرسيون لا لي بروبوزيسيون مال اورتوغرافيي هما سي و دي. Alors la question qui suit قالك parmi ces quatre mots un seul est masculin lequel. هنا عطينا 4 ديال الكلمات، عطينا اوربيت بيتال اوموبلات وليكوغرافي. هاد الكلمات واحد فيهم كاين عنده ناتور ماسكولين يعني راه ماسكولين كنقولوا ما كنقولوش اون وحنا خاصنا نلقاوه. دونك هنايا اوربيت راه فيمينا، اوموبلات فيمينا، ايكوغرافي حتى هي فيمينا. بقات لينا بيتال هي ماسكولين. بيتال هي الورقه
ديال لي بيتال الورق ديال الورد اوراق ديال الورد. اوربيت كتعني مدار ولا شي حاجه هكا دايره. لي زوموبلات كنقولوا على العظيمات ديال الكتف، وليكوغرافي هي الفحص بالصدى اولا التلفازه اللي كنقولها حنايا التلفازه. دونك ندوزو لا كيسيون كي سوي. قالك quelle est la bonne conjugaison du verbe rendre à la première personne du pluriel au futur antérieur. نعاود نذكر بالفيتور antérieur. futur antérieur هو ملي كنديروا لوكسيليير être ولا avoir في الفيتور سامبل. سمحوا لي على الصداع. في الفيتور سامبل وكنزيدوا عليه البارتيسيب باسي ديال لو فيرب. دونك هنايا غنقلبوا الاولانيه راه غلطه باينه حيت ما عندناش اوكسيليير. فيتور انتيريور راه سي ان طون كومبوزي، دونك الاولانيه راه باينه غلطه. nous avons rendu راه هذا سي الباسي كومبوزي باينه. nous serons rendus غلطه، بقات لينا nous aurons rendu هي الفيتور انتيريور حيت عندنا لوكسيليير avoir. لوكسيليير avoir في سميتو في الفيتور حتى nous serons rendus حتى هي فيها لوكسيليير être في الفيتور سامبل. nous serons rendus و nous aurons rendu. دونك بجوجهم يقدروا يكونوا صح حيت اساسا في الاول قالك شوازيسي لا ou les bonnes réponses. دونك سي و دي صافي. nous serons rendus انتوما seront l'auxiliaire être في الفيتور و nous aurons c'est l'auxiliaire avoir في الفيتور. دونك سي و دي. que signifie le verbe abjurer؟ عطينا 4 choix. عطينا supplier, pardonner, refuser ولا abandonner. abjurer كتعني انك كتخلى على شي حاجه. دونك هنايا لا بون ريبونس هي abandonner. supplier كتعني كترغب، pardonner كتعني كتسامح، refuser هي كترفض. quel est le sens du verbe abdiquer؟ عطينا renoncer, accrocher, maintenir ولا coller. abdiquer la bonne réponse هي A. renoncer renoncer زعما بحال كتنبت شي حاجه ولا بحال هكا بحال هذا المعنى بحال هكا. quel est le sens du verbe imbriquer؟ imbriquer le sens ديالو ولا le synonyme ديالو هو enchevêtrer. يعني كتعني بحال كتدمج شي حاجه مع شي حاجه اخرى، يعني كتدخل بيناتهم. laquelle des phrases suivantes comprend un verbe intransitif؟ شنو هو un verbe intransitif؟ عكس الverbe transitif اللي كيقبل لينا ولا كي introduit un complément d'objet soit direct ولا indirect. le verbe intransitif هو اللي ما كيكونش فيه لا complément d'objet direct لا complément d'objet indirect. donc le professeur a parlé de la famille. هنايا عندنا un complément d'objet indirect، donc هاد la réponse راه غلطه. cette femme n'admet pas la consultation. هنا عندنا la consultation n'admet pas quoi يعني هذا c'est un complément d'objet direct، donc هذه غلطه. il a tempêté pendant des heures. هنايا لاحظتوا ما عندناش un complément d'objet direct وما عندناش un complément d'objet indirect. il a tempêté pendant des heures. tempêter يعني بحال كيغوت معصب وكيغوت. tempête هي العاصفه جايه من لا tempête. donc il a tempêté pendant des heures. شي ساعات قال لك هو كيكشكش بالدارجه ديالنا كنقولوا كيكشكش. ليلى a renoncé aux poursuites. هنايا عندنا un complément d'objet indirect، donc هذه ما فيهاش un verbe intransitif. donc la bonne réponse هي C. عقلوا un verbe intransitif هو اللي ما كيكونش فيه لا complément d'objet direct لا indirect. dans laquelle des propositions ci-dessous le verbe conjugué à la première personne du singulier du présent de l'indicatif est-il incorrect؟ هنا عطينا je résous, j'admets, je maigris, j'affaiblis. هنا la bonne réponse او la réponse اللي غلطه اللي مكتوبه بشكل خاطئ هي A. je résous خاصنا نحيدو دي. je résous غنكتبوها غير باس، غنحيدو دي ونخليو اس. j'admets, je maigris, j'affaiblis راهم صحاحين بثلاثه. complétez la phrase suivante. le père attendait passionnément qu'il la porte. وعطينا في les choix est franchi هذا c'est le subjonctif passé. eussent franchi, eurent franchi هذا c'est le passé antérieur. وعطينا franchi c'est le subjonctif présent. c'est le subjonctif présent ولا le présent de l'indicatif. Ça fait
هنايا بيسكو عندنا لا برينسيبال فيها لو فيرب attendre في l'imparfait. دونك لو فيرب على حسب ما عارفه انا لو فيرب ديال لا سوبوردوني غيكون في سوبجونكتيف باسي. دونك كيل اي فرانشي لا بورت هي الصحيحه. كاين اللي يقدر يقول لكم بانه دي هي اللي صحيحه، مي انا جبت بور لا ريبونس ا. Indiquer la proposition qui permet de compléter correctement la phrase. Voici tous les examens qu'il a fallu pour poser son diagnostic. هنايا la bonne réponse هي D, fallu. Le verbe falloir c'est un verbe impersonnel, donc ما كيديرش l'accord. donc هو تيتكتب ب2 L وفي البارتيسيب باسي ديالو هو fallu. donc la bonne réponse هي D, fallu ب2 L هو اصلا كيتكتب ب2 L وما دايرش لينا l'accord. نكملو. قالك parmi ces 4 mots un seul est féminin lequel. عطينا 4 الكلمات وخاصنا نلقاو الكلمه اللي فيمينا. دونك عطينا ستيتوسكوب هو السماعات ديال القلب اللي كيكونوا عند الطبيب. عطينا اوتوكلاف. عطينا لام دو بيستوري وعطينا سكالبيل. هنايا لا بون ريبونس هي سي لام دو بيستوري. اون لام كنقولوا اون لام دو بيستوري. هذا واحد الماتيريال chirurgical يعني ديال الجراحة. Quel est le sens du mot hermétisme؟ واش amabilité, facilité, naïveté ولا alchimie؟ هاد الهرميتيزم هو واحد بحال قلتو واحد لا دوكترين، واحد العقيدة ولا واحد التوجه. كان واحد السيد شحال هادي في المويناج في العصر المتوسط سميتو، الا ما نسيتش سميتو ارميس، يمكن بحال هكا كتنطق. هو كان كيكتب كتوبه ديال الديانه ديال الدين والفلسفه. وهاد السيد هذا ملي جاو لي زالشيميست الخيميائيين في العصر المتوسط كانوا كيتبناو هاد المواقف ديالو. دونك هنايا لا بون ريبونس هي دي الشيمي. لو ديدان واش هو لا توندريس، واش لاروغانس، لوستيليتي ولا لو ميبري؟ لا توندريس هي العطف والحنان. لاروغانس هي كنقولوا حتى بالدارجه اروغنت، ماشي بالدارجه بلونغلي يعني تعجرف. لوستيليتي هي العدوانيه. لو ميبري هو ملي كتستخف بشي واحد. دونك لو ديدان لا بون ريبونس هي لو ميبري. لو ديدان كيعني الاستخفاف، الازدراء بشي واحد. اون كومباسيون، شنو هي لا كومباسيون؟ لا كومباسيون هي الشفقه. دونك لا بون ريبونس هي سي un sentiment de sympathie envers les maux d'une autre personne. Les maux زعما c'est le pluriel du mal. كنقولوا un mal des maux يعني الأوجاع. دونك هذا واحد الإحساس ديال الشفقة من جهة الناس اللي كيكونوا عندهم آلام، كيكونوا عندهم مشاكل etc. نشوفوا une réponse ayantée est une réponse juste, une réponse fausse, une réponse personnelle, une réponse scandaleuse. هذا الادجيكتيف هذا كيعني فاضح زعما ولا عيب ولا مخزي. دونك هنايا لا بون ريبونس هي اون ريبونس سكاندالوز دي. بقات لينا اون munificence et une grande générosité qui pousse à donner largement aux autres, à aider les gens sans rien attendre en retour. يعني واش هي واحد الكرم كبير اللي كيدفعك انك تعطي للناس بلا ما تسنى مقابل. ولا une urne qui contient les cendres d'un corps. l'urne هي البول. ولا ce qui peut remplacer autre chose. ولا une plante des régions chaudes. هنا la bonne réponse هي A. munificence هي بحال قلتي العطاء بشكل كبير، كتعطي avec كتعطي زعما largement، كتعطي بلا بشكل كبير وبلا ما كتسنى المقابل. La deuxième personne du singulier du présent de l'indicatif du verbe éteindre. éteindre qui يعني أطفأ. واش tu éteins avec TS, tu éteins ou là tu éteins avec S ou là tu éteins avec DS. هنا la bonne réponse هي C. كنقولوا tu éteins avec S. هكذا كيتصرف هذا الفيرب. دونك تقدروا تمشيو تقلبوا تاكدوا. هادو هما الورق صراحه اللي عندي اليوم، ما عرفتش واش ناقصين ولا كاملين، ولكن على العموم خديتو فكره شنو كان اليوم. الا لاحظتوا هذا راه صعيب شويه على اللي قبل. دونك هكذا غنكونوا سالينا الفيديو ديال اليوم.
ما تنساوش ديروا اشتراك في القناه اجي نوجهك. الا كان عندكم شي تساؤلات تقدروا مازال تسولوني بالنسبه للناس اللي باقي ما دوزوش. وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم، وهكذا غنكونوا سالينا. ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجايه، وشكرا على المتابعه، وبسلام عليكم، بالتوفيق لكم كاملين.